تحية محملة بالأمان والاطمئنان عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. دورة الأمان التام من أحب الدورات إلى قلبي، فأهلا بيك فيها وفي الملف التعريفي ليها. يمكن أنا بعتبر أن الخوف من أحد أخطر المشاكل اللي بتعرقل حياة الناس بجد، بتعرقلهم عن مستقبلهم، عن أهدافهم، ساعات عن مذاكرتهم وحاجات مهمة جدا. بيبقى عارف بعقله الواعي إن دي مهمة قوي، ولكن الخوف معرقله. بيبقى عارف ساعات إن في حاجات مهمة قوي أو حاجات غلط قوي، والخوف بيخليه يعملها. حاجات مش منطقية، عقله الواعي منتبه إنها مش منطقية، والخوف بيخليه يعملها. ايه رأيك لو قلتلك ان في اعراض كتير ممكن تكون طالعة نفسية او عضوية، سببها او الجذر بتاعها، الجذر هو الخوف. اعراض مثلا نفسية زي فقدان الذاكرة، زي بعض الاحساس بعدم الثقة بالنفس، او الرغبة الشديدة انك تدافع عن نفسك او تحمي نفسك، واعراض تانية كتير. اعراض عضوية زي القولون مثلا، زي بعض مشاكل الدورة الدموية، زي بعض اعراض تساقط الشعر، عدم الرغبة في النوم، فقدان الشهية، حاجات كتير. أعراض كتير ممكن تكون بقالك سنين عمال تجري وراها، وتعالج عرض يطلع عرض تاني، تعالج عرض يطلع عرض تالت، وهكذا، وانت في دوامة عمال تلف تلف. والجذر هو الخوف. عشان كده قررت أعمل دورة تنسف الخوف من جذوره، وأنا أعني كل حرف في الجملة دي. دورة هتساعدك خطوة بخطوة ببرنامج عملي تدريبي، كأني قاعد معاك وجها لوجه زي ما بيقولوا، او فيس تو فيس، عشان تنسف كل جذور الخوف، وبالتالي كل الاعراض دي تتهاوى وتتساقط الى الابد، وتكون المحصلة انك فعلا تعيش الامان والاطمئنان، الامان التام باذن الله. كل انواع الخوف بقى بكل تفاصيله، من اول الرعب والخوف والقلق والتوتر والى اخره، الى كل الدرجات البسيطة والعليا منه. هتعرف بعمق رسالة الخوف. الخوف ده طالع ليه؟ جاي عشان يقولك ايه؟ انت عارف ان ممكن يكون في تفاصيل كتير في حياتك انت عاملها، الحاجات دي مدفونة، ذكريات او مواقف واحداث، مواقف اتخضيت فيها او حد قلقك او رعبك، كله متسجل جوه، وبيطلع دلوقتي في اعراض كبيرة وانت مش واخد بالك. عشان كده في تدريب عملي مهم لنسف كل الروت ده او الجذور دي، لمسح وتطهير وتنظيف كل المخاوف المدفونة، ببرامج عملية، مديتيشن، تأمل وهيبنوسيس، لمسح كل الكلام ده. لأن الخوف مربوط بالعقل اللاواعي. معلومة مهمة عايزك تبقى عارفها: لو أنا جبت تعبان جلد وأنت بوعيك عارف إنه جلد، أو برص مثلا، أبو بريس، أو البعض بنسميه في بعض الدول الساحلية، وأنت عارف إنه هو جلد، بس هو شبه أبو بريس بجد، أو شبه التعبان بجد، تعبان، وقمت راميه عليك كده مرة واحدة، هتلاقي نفسك اتخضيت، مع إنك عارف إن أنا قدامك دلوقتي في الكاميرا، مفيش حاجة تخض. الرعب طلع ليه؟ انت عارف ان قدامك دلوقتي شخص بيتكلم في كاميرا، يعني مفيش حاجة تخض. ايه اللي طلع القلق ده؟ لانه مربوط في العقل اللاواعي جوه. عشان كده انا عامل برنامج مهم جدا وفق احدث الابحاث النفسية المعمولة في برمجة العقل اللاواعي وفي الهيبنوسيس والتأمل، ازاي تنسف كل الجذور دي عشان فعلا تبقى حاسس الامان، من غير ما تكون بتفتعله او بتمثله او بتعمل حاجة بإرادة لكتم مشاعرك عشان ما تبقاش خايف او قلقان، وعشان تداري الحالة دي قدام الناس. من النهاردة بإذن الله لو طبقت صح هتعيش حر، هتتذوق حرية الأمان والاطمئنان. ايه رأيك لو قلتلك ان الخوف له رسائل انا بتكلم فيها، يمكن في 9 رسائل مهمة قوي. جاي الخوف يقولك ايه؟ هتبدأ تعرف الخوف اللي عندك ده انهي رسالة منهم. لما تفهم الرسالة وتعيها وتبدأ تنفذ العكس بتاعها بقى، وتطور نفسك في الحتة دي، هيبدأ الخوف يتلاشى تماما. أول ما تعرف رسالة الخوف، الخوف هيودعك إلى الأبد ومش هتشوفه تاني، وهتقول له هتوحشني، بالسلامة، وإياك أشوف وشك تاني، ورينا عرض كتافك ده لو عنده أكتاف. حاجة تانية مهمة كمان، إن بعض القصص المكذوبة في التراث الديني، في كل الديانات على فكرة، أنا بتكلم في الكورس وهتلاقيني بستشهد من التوراة ومن الإنجيل ومن القرآن، في بعض القصص المكذوبة اللي بدأت تسبب عند الناس رعب، قصص عن الجن وعن السحر وعن الحسد إلى آخره، وأعمال وكلام يمكن للأسف شديد فيه خزعبلات كتير. فنصيحة مني: استعد لبعض الصدمات العقلية الرائعة المنعشة، اللي هتخليك تخرج من ظلام هذا الخوف
والقلق والرعب إلى حرية الأمان والاطمئنان. الدورة فيها برنامج تدريبي 14 يوم عملي، هكون معاك وجها لوجه كأني قاعد معاك. هقول لك مثلا افتح الفايل رقم اليوم الأول هتفتحه، اعمل كذا وارجع لي تاني، افتح المذكرة الجزء العملي اللي في الآخر، حل ده وارجع كذا، اكتب كذا، في تمرين عملي مديتيشن أو تأمل اسمعه وارجع تاني. كل يوم هيبقى في حاجة بتعملها مختلفة وجديدة عشان أتأكد إن الخوف اتمسح من جذوره على مدى 14 يوم، وحوالي 16 أو 15 تمرين تأمل مهمين جدا إن شاء الله هيفيدوك بإذن الله. أنا أنوي من القلب أن تكون هذه الدورة ناسفة لجذور الخوف جواك عشان تعيش بأمان واطمئنان. هتلاقي مزيد من التفاصيل تحت في صفحة الشرح، وهتلاقي كمان لما بعض الشباب يخلصوا الدورة هاخد آرائهم وهتلاقيها مكتوبة تحت في الآخر بإذن الله. شد حيلك وانطلق. إذا كنت عايز تفيد نفسك بجد، دورة الأمان التام هتساعدك خطوة بخطوة لكي تعيش في أمان واطمئنان. أراك بألف خير.